بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. مرحبا بكل متابعي ومتابعات قناة مدرسة الرياضيات والفيزياء على اليوتيوب وصفحة مدرسة الرياضيات والفيزياء على الفيسبوك. معكم الأستاذ خالد الناجي. في هذا الفيديو الجديد غنشوفوا فقرة المكاملة بتغيير المتغير. بعد ما شفنا 3 فيديوهات المكاملة بالأجزاء غننتقلوا إلى الفقرة هذه الفقرة المهمة اللي كتخص المكاملة بتغيير المتغير أو intégration par changement de variable. فماذا نقصد بالمكاملة بتغيير المتغير؟ ما تمشيوش بعيد وتابعونا، لأن في هذا الفيديو غنشوفوا أمور جديدة جدا، خاصة قاعدة بيوش بالنسبة للتكاملات المثلثية. تابعونا حتى نهاية الفيديو. وكنبداو ب اش كتساوي 1 ناقص غاسين دو اكس على غاسين دو اكس دي دو اكس. غنشوفوا الحل ديال التكامل بتغيير المتغير. على بركة الله إلى الحل. التكامل الأول هو اش يساوي انتغرال ديال 1 ناقص غاسين دو اكس، غنتأكد 1 ناقص غاسين دو اكس على غاسين دو اكس دي دو اكس. هنا منساوش دي دو اكس لأنه مهم جدا. باش نحسبو هاد الانتغرال كنلاحظو بأن باش نلقاو الدالة الأصلية صعب، وصعب أننا نديرو المكاملة بالأجزاء، دونك كنحتاجو تغيير المتغير. نضع هنا بالنسبة لتغيير المتغير مكاينش شي قاعدة بالضبط كتعطينا اشنو هو العدد اللي غنوضعوه والفاريابل الأخرى، يعني يكفي أننا نحاولو ما أمكن نلقاو العدد اللي غنوضعو. دونك نضع غاسين دو إكس يساوي تي باش نردو هاد العدد على شكل دالة جذرية عادية. دونك اش تيغال الانتغرال. هنا مننساوش مباشرة فاش نحسبو باش نوضعو غاسين دو إكس نحاولو نحسبو دي دو إكس. دونك لا ديريفي باش نحصلو على دي دو تي كتساوي 1 على 2 غاسين دو إكس دي دو إكس، يعني أن دو دي إكس كتساوي، دونك ممكن نبسط نمسح اش، يعني أن دي دو إكس كتساوي 2 غاسين دو إكس دي دو تي، يعني أن دي دو إكس كتساوي 2 وغاسين دو إكس هي تي، دونك دو تي دي دو تي. دونك هذه هي دي دو إكس، عفوا اللي غنعوضو بها من البحث. الآن اش مع تغيير المتغير تصبح على الشكل التالي: الانتغرال ديال 1 ناقص تي على غاسين دو إكس يعني تي، ثم دي دو إكس يعني 2 تي دي دو تي. ممكن نبسط تي مع تي، يعني اش أصبحت سهلة. ممكن نخرجو 2 الانتغرال ديال 1 ناقص تي دي دو تي. كنلاحظو بأن الآن ممكن نحسبو الدالة الأصلية ديال واحد، يعني تي ناقص الدالة الأصلية ديال تي هي 1 على 2 تي أس 2، يعني أن اش كتساوي 2 تي ناقص تي أو كاري. الآن نرجعو شونجمون دو فاريابل اللي وضعنا بأن تي يساوي غاسين دو إكس، يعني أن اش يساوي 2 غاسين دو إكس ناقص غاسين دو إكس أو كاري، كيساوي 2 غاسين دو إكس ناقص إكس اش. دونك نضرو القاعدة النهائية اللي وصلنا. ممكن باش نتأكدو ناخدو واحد شوية ديال الوقت ديالنا ونديرو لا ديريفي. باغ إكزومبل ممكن نبين لكم بأن أنا نحسب اش بريم كتساوي 2
الديريفي ديال غاسين دو إكس هي 1 على 2 غاسين دو إكس ناقص 1 اللي كتساوي هنا غنختزلو ب2 تبقى ليا 1 على غاسين دو إكس ناقص 1 غنوحدو المقامات غنلقاو 1 ناقص غاسين دو إكس على غاسين دو إكس. دونك هي مناش انطلقنا في الأول. دونك دائما حاولوا ما أمكن تاخدو شوية من وقتكم وتأكدوا من النتائج واش صحيحة ولا خاطئة. الآن نمر إلى التكامل الثاني اللي هو سينوس لا بويسونس 3 إكس على 1 زائد كوس كاري دو إكس دي دو إكس. هنا ضروري نكونو كنعرفو سو كون أبيل لي ريغل دو بيوش. دونك شنو كيقولو هاد لي ريغل دو بيوش؟ نرجعو واحد الفقرة وجدتها سابقا. دونك لي ريغل دو بيوش سون دي ريغل بور انتيغري لي فراكسيون. لي فراكسيون يعني على شكل بي اون سينوس اي اون كوسينوس سولمون، يعني بي واحد الحدودية ديال السينوس والكوسينوس على كي سينوس اي دو كوسينوس. باش نحسبو لانتيغرال ديال اف دو اكس دي دو اكس، يعني لانتيغرال ديال هادي اف دو اكس هنا اف دو اكس دي دو اكس، كنحسبو اولا كناخدو اوميغا دو اكس، يعني فقط هادي كناخدو هادي هي كنسميوها اوميغا دو اكس وكنحاولو نفيريفيو باش نعرفو لا فاريابل اللي غنشونجيها. كنحسبو اوميغا دو موان اكس، الى لقيناه ايتيغال اوميغا دو اكس كنوضعو ديريكتومون تي ايتيغال كوسينوس دو اكس. ثانيا الى كانت اوميغا دو بي موان اكس كتساوي اوميغا دو اكس كنوضعو اوتوماتيكمون تي ايتيغال سينوس دو اكس، او كنحسبو اوميغا دو بي بلس اكس الى لقيناها ايتيغال اوميغا دو اكس كنوضعو تي ايتيغال طونجون دو اكس. الى تحقق الشرط الثاني والثالث سي 2 et 3 conditions sont remplies on pose cosinus t est égal cosinus de x. sinon في الحالات العادية كنوضعو t est égal tangente de x على 2، بحيث دائما كتعطينا cosinus de x يعني 1 على t كاري على 1 زائد t كاري، وسينوس دو t على 1 زائد t كاري، وطونجون دو x كتساوي 2 t على 1 موان t كاري. مع العلم هنا لاحظوا درت لكم ستوب، يعني تري امبورطون ما نساوش دي دو اكس، دي دو اكس اللي كتساوي في جميع هاد الحالات الثلاث، يعني لو ضعنا تي تيغال طونجون دو اكس على 2 كتعطينا دي دو تي على 1 بلس تي او كاري. الان ممكن نطبقوا هاد القواعد نحسبوا هذا من هنا. دونك غناخذوا المثال باش نفهموا اكثر. سينوس 3 اي تيغال لانتيغرال ديال سينوس على بويسونس 3 x على 1 plus cos carré 1 plus cos carré de x d de x. فين هي اوميغا؟ دونك كناخدو اوميغا دو x كتساوي سينوس دو x على 1 plus cos carré دو x. مع الوقت غتبقاو تحسبوه مباشرة. دونك نبداو بالقاعدة الأولى، غنحسبو اوميغا دو موان اكس ونشوفو واش كتساوي اوميغا دو اكس. إلا كانت كتساوي غنوضعو اكس يساوي تي يساوي كوس دو اكس، سينو غنحسبو اوميغا دو بي موان اكس. دونك نبداو اوميغا دو موان اكس، اوميغا دو موان اكس كتساوي سينوس 3 دو موان اكس على 1 بلس كوس كاري دو موان اكس موان دي دو اكس. كنعرفو بأن سينوس دالة امبير فردية، يعني موان سينوس بويسونس 3 ديال اكس، وكوسينوس دالة زوجية أصلا كاينة أس 2، دونك على 1 زائد كوس كاري دو اكس فوا موان دي دو اكس. موان مع موان غيعطينا بلس، دونك يساوي سينوس كاري سينوس على بويسونس 3 دو اكس على 1 بلس
كوس كاري دو إكس اللي هي أوميغا دو إكس. لاحظوا بأننا انطلقنا من أوميغا دو موان إكس لقينا أوميغا دو إكس. دونك ديريكتومون نضع كما في القاعدة كنوضعو مباشرة تي يساوي كوسينوس دو إكس. نضع تي يساوي كوسينوس دو إكس، يعني كيفالون كو دي دو تي يساوي الشقاق ديال كوسينوس يعني موان سينوس دو إكس فوا دي دو إكس. نذكركم بالدائرة اللي درت أمس بأن هنالك الكوسينوس في المنحى. هنا قلنا كاين سينوس، هنا كوسينوس، موان سينوس موان كوسينوس. قلت بأن في المنحى المباشر ديال الدوران كاين هنا الانتيغرال يعني التكامل، وفي منحى عكسي كاين لا ديريفي يعني الاشتقاق. دي يعني كنقصدو بها لا ديريفي. دونك الاشتقاق ديال الكوسينوس غيعطيني موان سينوس دو إكس. هذا فقط تذكير. دونك إي كيساوي، نذكرو بالصيغة ديال إي اللي هي سينوس 3 إكس على 1 بلس كوس كاري دو إكس دي دو إكس. قلنا بأن نضع، نعاود نذكر، تي يساوي كوسينوس دو إكس. لقينا بأن دي دو تي يساوي موان سينوس دو إكس دي دو إكس. دونك ممكن نكتب إي على الشكل التالي. نبسط أول حاجة سينوس كاري دو إكس فوا سينوس دو إكس دي دو إكس على 1 بلس كوس كاري دو إكس. الآن نطبقو شونجمون دو فاريابل. دونك سينوس كاري هي 1 موان كوس كاري دو إكس فوا سينوس إكس دي دو إكس على 1 بلس كوس كاري دو إكس. شونجمون دو فاريابل. دونك غتولي إي واحد ناقص، دونك تي وضعنا تي تيغال كوس دو إكس 1 موان تي فوا سينوس إكس دي دو إكس هي هادي سينوس إكس دي دو إكس يعني موان دي دو تي فوا موان دي دو تي على 1 بلس تي كوخ اللي هي إي. يعني الآن نبسطو، تعطينا تي نضربو في الناقص تي موان زه على 1 بلس تي كاري دي دو تي. هنا خاصنا واحد او كاري، هنا 1 موان كوس كاري، دونك هنا او كاري تي او كاري. الآن شنو هي الطريقة اللي غندير؟ راح نحاول نبسط. كيساوي، نحاول نكتب بحال المقام تي او كاري بلس 1 على تي او كاري بلس 1. دونك هاد 1 اللي زد غنقصو، ثم نقص واحد اللي كانت عندي من قبل دي دو تي يساوي الانتيغرال ديال تي او كاري بلس 1 على تي او كاري بلس 1 ناقص 2 على تي او كاري
بلس 1 دي دو تي. ممكن نفرق الانتجرال الآن، يعني يساوي الانتجرال ديال واحد دي دو تي، هنا واحد لأنني غنختزل تي أو كاري بلس 1 تي أو كاري بلس 1 ناقص 2 على تي أو كاري بلس 1 الانتجرال دي دو تي. الآن يساوي دونك إي يساوي تي ناقص 2 الانتجرال ديال واحد على تي أو كاري بلس 1 دي دو تي. حنا كنعرفو بأن الانتجرال ديال واحد على تي أو كاري بلس 1 هي لارك طونجونت دو تي، دونك إي يساوي تي ناقص 2 arc tangente de t. بما أننا t يساوي كوسينوس إكس، إذا بقى لنا فقط أننا نعوضو. إذا إي يساوي كوسينوس إكس ناقص 2 arc tangente de كوسينوس إكس. النتيجة النهائية، ونمر الانتجرال الثالث اللي هو طونجونت على واحد كوس إكس ديال إكس. دونك كا يساوي الانتجرال ديال طونجونت على واحد زائد كوسينوس دو إكس دي دو إكس. نطبقو نفس القاعدة، غنوضعو أوميغا هي هادي، نضع قبل تغيير المتغير نتأكدو هو الأولى شنو غنحسبو، شنو هو المتغير المناسب اللي غنوضعو. أوميغا دو إكس يساوي طونجونت دو إكس على 1 بلس كوسينوس دو إكس دي دو إكس. دونك غنحسبو كما شفنا الدرس، غنحسبو أوميغا دو موان إكس، أوميغا دو موان إكس، وغنتأكدو واش كتساوي أوميغا دو إكس. إلا ملقيناهاش غندوزو نوضعو أوميغا دو، نحسبو أوميغا دو بي موان إكس، ونتأكدو واش كتساوي أوميغا دو إكس، وهكذا. دونك أوميغا دو موان إكس يساوي طونجونت دو موان إكس على 1 بلس، هنا راه ممكن نتأكد يعني مباشرة بدون كتابة، وموان ديال إكس فقط كنكتب باش نبسط لكم. حنا كنعرفو بأن الطونجونت دالة فردية، دونك طونجونت دو موان إكس كتساوي طونجونت دو إكس، وكتساوي طونجونت دو إكس موان طونجونت دو إكس دالة فردية، زائد هنا كوسينوس دالة زوجية كوس دو موان إكس هي كوس دو إكس فوا موان دي دو إكس. هنا لاحظوا بأن ممكن نحيدو الناقص مع الناقص، يعني غتساوي النتيجة غتساوي أن أوميغا دو موان إكس يساوي أوميغا دو إكس. وبالتالي نضع تي يساوي كوسينوس دو إكس كما في المثال السابق، يعني أن دي دو تي لا ديريفي ديال دي دو تي موان تعطينا موان سينوس دو إكس دي دو إكس. إذا ك يساوي الطونجونت، نعاودو نكتبو الكتابة الأولى اللي عندنا، على واحد زائد كوسينوس دو إكس دي دو إكس. غنبسط، طونجونت هي سينوس دو إكس على كوسينوس دو إكس فوا 1 بلس كوسينوس دو إكس دي دو إكس. دونك كنلاحظو بأن سينوس دو إكس دي دو إكس كتساوي موان دي دو تي، دونك يساوي موان دي دو تي، كوسينوس دو إكس هي تي فاكتور تي
بلس 1. الآن بقى لنا فقط أننا نحسبو الانتجرال. هنا كون كانوا لي بورن راه غنتبدلو بيان سور، ردوا البال، يعني كون عندنا مثلا بين عددين راه غيتبدلو باش غنديرو شونجمون دو فاريابل، دونك نردو ليها البال مزيان. الآن نبسطو، نحاولو نبسطو 1 سور تي فاكتور دو تي بلس 1. التعبير كنلاحظو بأن ممكن يتكتب على شكل مجموع، هو على شكل جداء، نكتبو على شكل ألفا على تي زائد بيتا على تي بلس 1. إلا ضربت هنا في تي، يعني هادشي كامل غنضربوه في تي، نضربوه هنا في تي، غنختزلو بتي، هنا غنختزلو تي مع تي، دونك غتبقى لينا ألفا تيكالو غنعوضو تي بصفر، دونك غتلقى ألفا تيكال 1. نفس الشيء هنا إلا ضربنا في تي بلس 1، هنا تي بلس 1 غنختزلوه وغتبقى لنا ونعوضو تي بموان 1، دونك غنلقاو تيكال موان 1. دونك هاد التعبير كيساوي 1 sur t moins 1 sur t plus 1. يعني أن الانتجرال دونك ك كتساوي moins l'intégrale de 1 sur t moins 1 sur t plus 1 دي دو t. ممكن نقسمو الانتجرال الآن، دونك غنسبقو ب 1 sur t plus 1 لأن كاين عندي ناقص دي دو t moins 1 sur t دي دو t. هنا ln ديال القيمة المطلقة ديال t plus 1 moins ln de t. وديجا عندنا t تيغال cos، donc k est égal ln de cos ex plus 1 moins ln de cos de x. هذه هي النتيجة النهائية ديال الانتجرال الثالث ك. بقى لنا مثال واحد اللي هو L كتساوي سينوس على بويسونس 8 دو x فوا كوس على بويسونس 3 دو x دي دو x. في الحالة ديال L عندنا حدودية ديال السينوس وديال الكوسينوس. في هاد الحالة مسيو بيوش كيقولنا بعض القواعد، دونك كيقولنا بوغ كالكولي إلا بغينا نحسبو الانتجرال ديال واحد الحدودية فيها فقط لي سينوس و لي كوسينوس بلي بويسونس، هنا بي وهنا كيو، كاين عندنا 4 حالات. دونك سي بي اي بير اي كيو امبير، زوجي فردي، دونك إلا كان بي بير و كيو فردي كنوضعو تي تيغال سينوس دو إكس. سي بي امبير يعني فردي و كيو بير كنوضعو تي تيغال كوسينوس. سي بي امبير و كيو امبير كنوضعو تي تيغال كوسينوس دو إكس. سي بي بير و كيو بير يعني زوجي اون لينياريز يعني كنديرو الإخطاط. كنرجعو للمثال ديالنا وغنشوفو الطريقة المناسبة من بين هاد 4 طرق. دونك L تيغال لانتيغرال ديال سينوس دو x على بويسونس 8 كوسينوس على بويسونس 3 دو x دي دو x. دونك P بير Q امبير، دونك نرجعو للقاعدة ديال بيوش P بير Q امبير، دونك مباشرة نوضعو تي تيغال سينوس، تي تيغال أ سينوس. دونك نضع تي تيغال سينوس دو x، دونك كنحسبو مباشرة دي دو تي والاشتقاق ديال السينوس هو الكوسينوس دو x دي دو x. إذا L كتساوي سينوس يعني تي
على بويسونس 8 نضربها في الكوسينوس، نخليوها حتى الأخير، عاد نعوضو بمرة وحدة. دونك سينوس كاري سينوس على بويسونس 8 دو إكس كوسينوس كاري دو إكس فوا كوس دو إكس. هنا فرقت الأس دي دو إكس يساوي سينوس على بويسونس 8 دو إكس كوسينوس هي 1 موان سينوس كاري. لاحظوا رديتو على شكل سينوس لأن نوضعو تي تيغال سينوس فوا كوسينوس دو إكس دي دو إكس. هنا هذا خليتو لأن عندي دي دو تي هي كوس دو إكس سينوس دو إكس، دونك هذا هو دي دو تي. إذا ال تساوي تي على بويسونس 8 فوا 1 موان تي أو كاري فوا دي دو تي. ولات حدودية عادية جدا، يساوي الانتيغرال ديال تي على بويسونس 8 ناقص تي على بويسونس 10 دي دو تي، اللي هي 1 على 9 تي على بويسونس 9 ناقص 1 على 11 تي على بويسونس 11. نعوض الآن تي بالسينوس، دونك ال يساوي 1 على 9 سينوس أس 9 دو إكس ناقص 1 على 11 سينوس أس 11 دو إكس. وصلنا لنهاية الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو على القناة ديالنا مدرسة الرياضيات والفيزياء، وتابعونا على صفحة الفيسبوك مدرسة الرياضيات والفيزياء. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.